السلام البنات، بالنسبة للوثائق الاداريه، مثلا بغيتي تصايبي la carte، بغيتي تبدلي اختي la carte، بغيتي ديري la carte جديد تغيريه عندك وما بغيتيش تخليه اوقع لك شي حاجه. المهم، شنو الاوراق اللي كتحتاجي بالضبط؟ انا يلاه دفعت اليوم، وحيت قلبت عيت على اليوتيوب، في اليوتيوب وفي اي برنامج باش نشوف شنو هما الوثائق الجديدة اللي غنديها نتقدم بها باش ناخذ شهادة السكنه. حتى واحد ما عطاني المعلومة الصحيحه، وانا دابا يلاه دفعتو دابا وجيت وبغيت نتقاسم معكم هذه المعلومه. كتاخدي اختي، الا كنتي مزوجه، الكاعط ديال الزواج photocopie، carte ديال الزواج ديال الزوج ديالك، ولا كانت الدار في سميتك ولا في سميت راجلك، OK. وكتاخدي يا لاله جوج تصاور ديالك، وكتاخدي الفوتوكوبي ديال la carte ديالك و la carte ديالك بجوج بيهم، والورقة ديال الماء ولا ديال الضو اخر شهر. هادشي اللي كتحتاجي. وكتمشي لعند البوليس. قبل ما توصلي عند البوليس كتدخلي لواحد المكتبه، كتقولي لهم ديروا لي تصريح بعدم الشغل، يعني راكي ما خداماش الا كنتي ما خداماش، والا كنتي خدامه كديري بالتصريح راكي خدامه. هادشي اللي كاين. غتاخديهم وغادي يدير لك تصريح، غيعطيها لك، غتسنيها، غتهزي داكشي كامل وغتدخلي عند البوليس، غتعطيه ليهم في البلاصه، غيقبلوا من عندك كلشي وغيعطوك reçu ويقول لك سيري تراجعي. هادشي اللي كاين. الا كنتي ما عندكش الدار في سميتك، غير كاريه، كتاخدي ال contrat ديال مول الدار وكي légaliser معاك واحد، كتاخدي معاه واحد الورقه، يعني يصرح باللي راه نتيا مول الدار، كيعطيك موافقة كت légaliser ها، وكتاخدي الفوتوكوبي ديال la carte ديالو. هادشي اللي كتحتاجي. صافي، هادشي اللي كاين، ما كاين لا خلق لا والو. كيعطيك ورقة وكيقول لك مثلا اثنين ولا ثلاث ولا هذا رجعي، وكتمشي ترجعي لعندو، كيعطيك ديك شهادة السكنه، وكتاخدي ديك الساعة rendez-vous من اي سيبير او اي بلاصة ولا راسك تدخلي للتليفون كتاخدي rendez-vous، وكيوصل لك الوقت كتمشي تدفعيه، كتخلصي 1500، صافي، وكتجي في حالاتك، كيديروا معاك الوقت، كتعاودي ترجعي تجيبيه. هادشي اللي كاين البنات، باش ما تدوخوش. انا غير قلبت وما لقيتش يعني اللي غينصحني بحال هكا، وقلت غنتشارك مع البنات هاد الوريقات هادو اللي انا احتاجيت، باش نتوما الا بغيتو تمشيو تصايبوا la carte ولا تجدوا ولا تغيروا العنوان ولا اي حاجه. المهم la carte ملي كتبغي تبدلي، يا اما وفالك يا اما خسر، انا غير خسر ليا، يا اما شي حاجة كتبدلي. هادشي اللي كاين. كيف ما قلت لكم، الورقة ديال الما ولا ديال الضو، فوتوكوبي الكاعه الزواج، وفوتوكوبي la carte ديالك، والفوتوكوبي ديال la carte ديال راجلك و la carte ديالك، هادو ضروريين. وكديري تصريح بعدم انت خدامه او ما خداماش، وكتسيني وكتدخلي هادشي كامل، تدخلي ناضيه، صافي. غير كتدخلي كيشدو من عندك، كيعطيك reçu، كيقول لك تتراجعي، صافي. هادشي اللي كاين البنات، كنتمنى نفيدكم.